السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نلقاكم هذا الفيديو بصحة جيدة وباش ما تمنيتو. كيف ما كتشوفوا الصباح هذا، المهم بغيت نشارك معكم داكشي اللي خدينا البارح انا ونور. بغينا نبارطاجيو معكم وتعطيونا الراي ديالكم. ما ديوش علينا بهاد الحاله، عارفين العواشر هادي ما كاين غير الشمر، ها حك ها صيق ها تقدى. المهم اليوم ان شاء الله غنبارطاجيو معكم شحال من حاجه، غنبارطاجيو معكم التقضيه، غنبارطاجيو معكم شنو خديت حيدتهم عليا. وغادي المهم دابا غادي نوريكم داكشي اللي خدينا، وديك الساعة عاد غادي نمشي نفرشهم في الصالون ونوريكم الشكل النهائي ان شاء الله. اول حاجة خديت الخاميه، خديت هذا اللون هذا. المهم غادي نركبو نشوفو كي غادي يجيني. بغيت نهرس، ما بغيتش ندير البيج حيت بغيت ندير واحد اللون marron حتى هو. دخلت عليك بالله هنا دابا وجه الله، مالك مع الباج؟ انا راه ما عرفتش، هو دابا البيج هو اللي خارج، راه هو اللي كاين دابا، اكثر اللي غيفهم كيدير. انا راه قلت لها والله لا خديتي الباج البارح الخوت، قلت لها والله لا خديتي، وهي حتى اللي خرجات. دابا هذا في الكاميرا ما كيبانش مزيان، هذا بحال اللون البناني، فهمتي؟ واحد اللوين بحال اللون البناني. دابا حنا بغينا نهرسو حتى الزربيه فيها حتى هو حتى هذا اللون في الزربيه اللي خدينا. المهم خدينا الخاميات هما غادي نركبوهم ونوريكم كيفاش غادي يجيو، نتمناو يجيو مزيانين. المهم الزربيه شوفوا خوتي، الزربيه نور هو اللي اختارها الصراحة. نشوفوا واش غنمشي للباج، نشوفوا واش غيقول لي الذوق زوين. دابا غنفهمكم الخوت، دابا هذا اللون هذا، هذا الصفر هذا هو اللي في الخاميه، هو اللي كاين في الخاميه، وهذا هو اللي في المخاد، هو اللي في المخاد، وهذا هو اللي في الفوطايات. ودابا اختار هذا اللون. انا كنت بغيت هذا اللون والبيج، مني ما لقيتش صافي خدينا هذا. نور اختار. المهم انا عجبني بعدا هذا اللون الخوت الصراحة. ملي تفرشات عاد باش يعني سرحتها عاد بات، باقي ما فرشتهاش في الصالون، تنفرشها نشارك معكم ونشوفوا الراي يعني ديالكم. المهم الخوت بغيت شي حل لهاد اللعيبة هادي. دابا انا ما لصقتها، شي واحد في الكومونتيرات كيفهم في هادشي هذا، ما كرهتش يجاوبني الخوت على هاد اللعيبة هادي. دابا لصقتها وديك اللصقه ديالها بحال بردات وتحيدات وما عرفتش شنو هو ندير لها. ما تصلحش لي هذيك اللصقه ديال ال papier peint كيلصق في الحيط، ما عرفتش كاينه عندنا هذيك اللي كانت زعما نجربوها، ما عرفتش. المهم قولوا لنا خوتي في الكومونتيرات، ما عرفتش. المهم لا عنده شي واحد شي حل الخوت لهادي يخلى لي في les commentaires الله يسهل. شوف لا ما جاتش ياك مثلا كاع ما جاتش، غادي الحيط نديرو فيه ال papier peint. لا اللوغو ديالي انايا دابا نحيدو ولا غتبقى بحال هكا، غنصاوبو ان شاء الله. حيدت هاد اللوغو هذا. نشاركو معاهم. خديت هاد الزربيه، خديتها على حساب المراحل انا اللي عزلتها عاوتاني. اصلا الكورونا ما عندناش وغادي هادي زوينة، هاد اللون هذا واعر عجبني انا بعد. اييه المهم ها هي خديت فيها 3 متر. وهادي خليو لي في les commentaires كي جاكم الذوق ديالي. المهم هادي فيها 3 متر على 2. هادي فيها 3 متر، هادي فيها 3 متر في الطول، ولكن في فيها العرض غتكون فيها شي متر. متر في العرض، متر في العرض و3 متر سميتو، يعني غتجي من الطواليت حاشاكم حتى الكوزينة. يعني في المراح تما كاينه. خدينا الكرونه حيت الكرونه غادي غناخذ الباج غيقول لي عرفتي دابا واحد الروينه في الدار الخوت راه ماش كاينه عليكم، ماش كاينه عليهم. خديت هذه الكوزينة، خديت ال gris هذه وهذه خديتها الكوزينة، ندير tapis ديال الكوزينة باش ما كان الماء ولا شي حاجة يعني دغيا ما تبقاش دابا واخا تكون مجفف تكون كطيب ولا شي حاجة كطيح لك شي حاجة كيتقطر لك الماء كتولي الدنيا مرمجه. اللهم هادي بعدا كاينه، ما ديرش على العكس وسميتي في حياتي، ولكن اجي نوريكم دابا الخوت علاش الروينه كاينه وعلاش النقا. نجي النقا هي اجي نفهمكم دابا. ركبنا التريات البارح الخوت. طب علاش ناخذ دوك التريات المشارجين وداك الشيء؟ قلت لها شوفي، قلت لها simple وزوينين وواعرين وعجبوني هادو الخوت، ما نكذبش عليكم. خدينا راه ثلاثة بحال خدينا ثلاثة. كنا غنديروا وحده مختلفة هنايا هادي، ولكن ما بانت لي ما غتجيش، صافي قلت لها ناخذوا ثلاثة simple. وركبنا الخاميه تما، راه هي ديك ديال السكة، هي راه هي الفوق راه تبان لكم. حيت الشراجم دابا غادي نغسلو الشراجم راه غتغسلو دابا. وهانتوما ركبنا هنايا دوك البولاط بحال كيقولوا الناس spot ولا اش كيقول لهم. شوف دابا الاضاءة كي ولات في الكوزينة، تبارك الله ولات الاضاءة مجهده ديال بصح. ها انتم شوف. الاضاءة زوينه. قبل ما نبارطاجي معكم الصالون بغيت نوريكم واحد الكادوات اللي جبتهم لهند بمناسبة رمضان. خديت لها واحد الجليليبه وواحد جوج قفاطن. هند كي جاتك الجلابه؟ دخلت على صراحة واعرة، عجباتني. ناضيه ياك؟ اول حاجة ما ثقيلاش، وثاني حاجة بلاتي كيفاش اختاريتي هاد اللوان؟ وهاد اللوان ما عندكش نهائيا. هند عندها عقده مع الباج، الناس اللي متبعينا راه عارفين هند عندها عقده مع الباج. ال noir وال beige كنلبسو بزاف، ما عرفتش الالوان الاخرى كنبقى حاطه بزاف. بصراحة والله تا واعرة الجلابه. شوفوا عجباتك؟ شوف الكميم عرفتي كيف دايرين، كتبان خدمة خطيرة والله. ومني قال لي نور الثمن والله الا تصدمت. خلي من الثمن وخلي وانت ما تفكرينيش بشي cadeau. وصافي غادي نجيبو لك. والله عرفت رمضان هذا الشاب جابت لي cadeau ما تفكرت ديما والو. نجيب لك فوقيه. المهم الخوت نتوما راه شو عارفين المصداقية ديالي الخوت، اقسم بالله هادشي هذا الا مخلصو انا مخلصو برزقي، وانا plaisir مني غندير مع هاد السيدة غنحط لها النمرة وندير لها اشهار. السبب علاش؟ اول حاجة عندها ال qualité واعرة ديال بصح، وثاني حاجة التعامل اللي تعاملت معايا، دارت معايا واحد التعامل اللي زوين بزاف. داكشي علاش انا خفيه عليا غادي نبارطاجي معكم الخوت، وعلى الضمانة ديالي اللي بغيتو شي واحد شي حاجة تاخذ الزوجة ديالك ولا الام ديالك شي cadeau بحال هكا، ال qualité راه شوف qualité هربانه اللهم بارك. وحاجه اللي كنأكد عليها هي الثمن. صراحة قسما بالله شي جلابه طالعه ياك، انا حلفت جلابه طالعه والله حتى كنت كناخذها وما كتصدقش. هذيك تبان لك الخدمة انها مطروزه وداكشي، تبان لك الخدمة يعني بحال حاطاها يعني عند خياط. الله يرضيك. ها انتم غتشوفوها في الفيديو. انا بغيتي تفصل الجلابه راه طلع لك كثار غالية بزاف وما غتجيكش كيما بغيتي انت، كاينه ولا لا؟ ها انتم الخوت هادو هما قفيطنات، ها خديت لها الالوان اللي ما عندهاش، الالوان اللي ما عندهاش. ها انتم راه عزلتهم انا. ها صراحة زوين هادي هاد القفطان هذا والله الا واعر هذا، وهذا هنا الكميم ديالو فيهم النمر، ها انت يعني فيهم ال design هذا، فهمتي كيتهرس. شو هيد هذا في البيض هذا واعر. شو انا حاجة وحده اللي عجبتني هي الاثمنه الخوت، اثمنه واعرة وال qualité ما تدويش. شوف qualité ما تدويش، وتشوف ما كيبينش هذا، تشوف ما كيبينش. كاين داك البيض اللي كتلبسي اي حاجة كتبان، هذا ما كيبينش نهائيا. وبصحتك وراحتك كي تجيبي لي شي cadeau. غناخذ لك cadeau صافي، خليك كيما تفاجاتينيش انا غنفاجئ. السلام عليكم. دابا نبارطاجيو معكم الصالون الخوت وتعطيونا الراي ديالكم كي جاكم. المهم قولوا لي كيف جاكم الصالون ديالنا. المهم بعدا كاينه الصالون فيه الذوق ديالي انا وديال نور، ضروري كيعطيني الراي ديالو وكنت انا هو كياخذ الراي ديالي. المهم كيف ما كتشوفوا لا والله لا درتي شي حاجة بالباج، حلفت عليك لا قسما وعندها عقده مع الباج ولا ما فهمتش مالها مع الباج. المهم بعدا انا كيعجبني الباج بزاف. المهم بعدا ذوقي زوين، كاينه ولا لا؟ وانا ذوقي ماشي زوين الخوت. زوين زوين في الزربيه هانتوما شوف ذوقك زوين. المهم كيف ما كتشوفوا الفوطايات درناهم في الباج وداخل فيهم marron، هاد ال marron ديال ال marron orange، يعني بزاف الناس في الفوطاي في الفيديو اللي فات عجبهم الفوطايات. ومن ال design اللي خدينا الزربيه، كنا ما غناخذوش فيها هاد الصفيفه، بغيت ناخذ غير الباج ولون المخيدات الصغار اللي فيهم ال marron داكشي. الساعة نور اختار هاد الزربيه، انا قلت ليه لا، بقيت نقلب مني ما لقيتش، حيت فيها الخوت هانتوما ثلاثة الالوان فيها، هانتوما تلاحظوا فيها ثلاثة الالوان. هاد اللون هذا بالضبط هذا راه غيبان لكم الخوت بحال كيتبدل. راه هو اللي دايرين الخاميه هنا. راه هو نفسه. هانتوما شوف راه نفسه اللي في الخاميه. داكشي علاش انا المهم عجبني باش تهرس. هي كانت باغا هي كانت باغا دير، انايا كنت باغا ديري الباج، انا كنت باغا ندير الباج صراحة. ونيتي خرجات غلبت صافي. ملي خديت هذا اللون على حساب كاين في الزربيه وعلى حساب باش انني نهرس شوية ما نبقاش في ال beige ال thème ديال الباج. صافي وخدينا تريات simple، يعني خدينا هنا ثلاثة، يعني مبغيتش دير هنا واحدة في شكل وهنا في شكل وهنا في شكل، فهمتي؟ يعني غتجي شوية معريه. صافي درت هنايا خفاف باش تجي الاضاءة باردة وخفيفة، ما تجيش. درنا وحده هنا ووحده هنا الخوت، ها هي، وحده هنايا ها هي اللي هي جاي. صافي درنا هنايا الزرايبيه هنايا درناها، باقي لهاش ريحه هاد البلاصة باش نبقاو نجيو لها بزاف ودوزو منا بزاف. على الاقل بنادم الخوت يمشي، راكم عارفين نتوما. يمشي هنا ماشي يمشي لا برودة لا والو. ومن بعد كاينه صراحه، قولوا لي الراي ديالكم كيفاش جا هادشي. ومن بعد انا عاجبني، يعني شي حاجه، يعني ماشي شي حاجة واو، ومش حاجة يعني بسيطه. شوفي هنا نشرح لك واحد القضيه، الناس اللي كيتفرجوا راه غيفهموا، راه ما بقاش شي حاجة غالية وشي حاجة واو وشي حاجه. تقدر دير شي حاجة بسيطه، فهمتي، وتبان دارك نقية ومتوله وزوينه. وحاجه اخرى، ال fauteuil باش عجبوني صراحه، ما كيهبطوش نهائيا. l'éponge الصراحه، السيد اللي خدم لينا الله يعمرها دار، l'éponge ما كيهبطش. تحياتي خويا الصحراوي. ورطبين، وراه الثمن يعني راه قال لك زيد الماء زيد دقيق. بغيتي حاجة مزيانه راه كتزيد الفلوس، بغيتي حاجة عيانه راه كتنقص الفلوس. شوفي هنا بنادم يخسر الفلوس على الفوطويات ويصوب شي حاجة مزيانه. سالينا. يعني الفوطايات هذا كيساوي الناس 5000 درهم ولا 7000 درهم ولا 8000 درهم، بنادم. داك الشهر ولا كاين راه شي حاجة ناضيه، اللهم بارك. اييه، تبارك الله. وما عندي ما يتسالك هي. دابا ايش غادي نمشي؟ غنمشيو تابعانا التقضيه، شنو نتقداو اخوتي. اليوم تقضي ديال رمضان ديال العواشر، الله يدخلوا عليكم الصحة والسلامة وطولة العمر باش ما تمنيتو، والله يسهل على اي واحد، الله يسهل عليه، واللي كتمنى شي حاجة الله يعطيها ليه يا ربي. المهم، رمضان غنشوفوا هاد مبارك رمضان. سعيد الخوت، يدخل عليكم الصحة والسلامة وطولة العمر وبالفرحه وباش ما تمنيتو، كاع اللي عنده شي امنية ولا شي حاجة باغي يحققها يا ربي تسهل عليه في هذا النهار هذا. دابا يا اخوتي غنمشي نتقداو. بالنسبة لرمضان انايا ما قلتهاش ليهم على حساب الطبيبه. المهم الطبيبة قالت لي شوفي نتيا وعلى حساب، يعني غتشوفي النهار الاول والنهار الثاني، يعني شفتي راسك انك عندك استطاعه انك ما كترديش، يعني عندك الجهد انك تصومي صومي، ما عندك صومي نهار نهار لا. ولكن انايا ان شاء الله غادي نحاول نصوم رمضان كامل ان شاء الله، لا بغى الله. ان شاء وحنا الله. كنقولوا والكمال لله. كيف ما كتشوفوا احنا جينا دابا للدار تماره، والله ما نكذب عليكم الرجلين ما بقاوش عندي نهائيا. عرفتي دور ما هنا سير على الدم والدجاج والدنيا عامرة تبارك الله، وترى الزحام بزاف. بنادم تقول لي بحال فكروني في ديك ايامات كورونا باش بنادم مني كان يتحاضر الخوت ولا اله الا الله. الزحام بزاف. المهم كيف ما كتشوفوا خديت هاد السطال هذا وخديت هذا، هذا درت فيه هنايا ال force، يعني درت ال force هنايا، خديت كناخذ الاتقان يعني المزيان، ماركة مزيانه. وهنايا هذا درت فيه فينو، يعني راه باقي شاط ليا. وخديت هاد الجبابن على حساب الحريره، رمضان ضروري كتاخذ الباروك. خديت هاد القراده، نور قال لي خاصني ضروري قراده. باغي نصور بها فيديو ريلات الخوت هادي. هادي ها هي ديال العود، هادي زوينه، ما لقيتش، بغيت ناخذ الكبيرة ما لقيتش الكبيره، وداك الموس اللي قلتي لي حتى هو ما كاينش. المهم صافي خدينا هنايا، خديت الحليب، هاد الحليب هو اللي كنشرب دوس، كيتباع هذا في بيم، هو اللي خديت، هو دانون ديالو. انا دانون ديال الكوك كيعجبني واعر، ولكن الكوك راه ما كاينش نهائيا، ما لقيتش. خديت ال fraise صافي، وخديت هاد الشبيكه هادي ديال الخبز، دير فيها dessert، دير فيها شحال من حاجة. خديت مقلة ديال البغرير، يعني ما عنديش مقلة البغرير، خديت مقلة باش ندير الطريق البغرير بانكيك وداكشي صافي. خديت فورشيطات، خديت معايا صغار ضروري الباروك وداكشي صافي. بالنسبة للفرماج خدينا هاد الفرماج ديال موتزاريلا، قال كيعاودوا عليه، قال لك زوين. المهم اختي اللي شكراتو بيا، خدينا fromage carré وخدينا الفرماج احمر. المهم هذا ديال التاج، المهم كلشي كيشكرو. خدينا التاج ايوا صافي. وخديت هنايا بلاستيكات برجر نور ضروري، خدينا dinde fumée، هذا الدجاج مدخن، هذا ديال سميتو ديال الصدر صافي. خدينا هذا، خديت جوج حتى هو. خدينا le faux thon ديال البيتزا ديال اي حاجه. وخدينا هنا ايزابيل، هذا نور ياك؟ جولي. جولي، خدينا جولي وصافي. خدينا maïs، خدينا الخيار مخلل، نور كيموت عليه. ما هادشي كامل هذا نتوما راه عارفين. وخديت هنايا، قولوا لي هذه اللي اول مرة غادي ناخذها، ما عرفتش اخوتي كيف داير، قالت صاحبي الثلاجة ديال ميو ديال الفران ديال سميتو، ما عرفتش واش كيدير. انا بدلت، بغيت نحيد الو نجرب هذا، ما عرفتش، وغنجربو ونشاركو معكم وقولوا لي نتوما راكم مجربينه صافي. خديت ماجيكس ديال الصابونه، كيعجبني هذا ريحته زوينة صافي. خدينا هذا، خدينا نور الدجاج، خديت هنا 2 كيلو ديال الصدر، دابا هذا خاصنا نقية ونغسلو. خدينا 2 كيلو ديال الصدر. خديت هنا الكبده على حساب نور، انا ما ناكلهاش الكبده نهائيا صافي. خدينا هنايا الزيتون، خديت هنا الكروفيط، خديت 2 كيلو ديال الكروفيط ها هي. حتى هي انا ما غنقيش الكروفيط، غادي نخليه، غنديرو في ميكات ونخليه حتى باش نجبدو طري ونقيو ديك الساعة عاد نديرو على حساب. صافي وخديت هنا الدجاج، هنا الدجاج خديت غير جوج فرارج، واحد قطعته وواحد خليته صين. صافي خديت ها هو الدجاج ديال 360. قولوا لينا نتوما شحال عندكم الدجاج داير. المهم 360 الكيلو الدجاج. صافي خدينا الماء اوني، خديت هذا على حساب نور، على حساب عاوتاني البريسه وسميتو الفران كتفرشو، يعني تقادا ليا. المهم شحال من حاجة نتوما كملوا من عندكم داكشي ديال رمضان وداكشي، يدخلوا عليكم الصحة والسلامة ان شاء الله. المهم انا كما كتشوفوني راه كنهضر، راني عيانه، كنهضر وكنهج، عيانه سخفت، عرفت القضية فيها تماره وانا وليت دغيا كنهج. المهم الا عجبكم الفيديو بارطاجيو وديروا لنا like. ما تهضرش نتايا. صافي تي قلتي كلشي، اش غنقول انا؟ باقي لي خوتي دابا هادشي كامل غنستفو، وباقي لي عاوتاني الربيع والنعناع غادي نقيهم ونقرضهم ونغسلهم ونديرهم في السوبيرات والثلاجه والخضره حتى هي، يعني شحال من حاجة. المهم الثلاجة مسحتها وقاديتها باش نتهنى. ما قلتيش تحية لراجلي كيعاونني. تحية نور صراحة، ضرب تماره تا هو معايا انا كندور. ما تقولهاش في الفيديو هادي. وهذا بلا ما نقولها، انسان ماشي ضروري تنشكر قدام المتابعين، انا ديما نشاكرك والله. انا اي حاجة كنتقدى ونهز هو كيهز يدي الطوموبيل يجيب، ما خلانيش نهز الثقل نهائيا. خديت البيض حتى هو، خدينا بلاطو البيض خد 30 ريال ديال البيض. صراحة خاص بنادم يدير مقاطعه على البيض باش ينقص شوية، ياك ولا لا؟ اخر بلاطو غناخدو هذا، غنقاطع البيض الخوت انا. صافي بنادم الشهيوات وداك الشيء. بغيت نعجن بيتزا صغار نديرهم في ال congélateur باش منين نبغي نجبدهم المايين الصغار، باش منين نبغي نجبدهم نلقاهم موجودين بلا ما نبقى نعجنهم. الا سهل الله غنحيدهم عليا اليوم باش ان شاء الله رمضان نكونوا هانيين. المهم الخوت كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، وتسناو شي فيديوهات. عارفين ملي كنقول لكم تسناو، تسناو شي فيديوهات باذن الله، شي حاجة الحماقة د رمضان هذا غتشوفوا شي حاجة هربانه. كنبغيكم كاملين الخوت. السلام عليكم.